السلام عليكم البنات، نهاركم مبروك وعواشر مبروكه. اليوم اختاريت ندير لكم هذا الفيديو البسيط على كيفية التسجيل في القناة ديال لحن الحياة، اللي هي كتعلق بالاخت سعاد. قناة كتحط فيها جميع les modèles ديالها اللي كتحط عبايات، اسدالات، قفاطن، كل ما كيتعلق بلحن الحياة كتحطو الاخت سعاد في هذه القناة باش كتشرح لكم كل ما يتعلق بالعبايات. غادي نحل لكم واحد شوية باش تصنتوا. انا الموديل متاكدة غيعجب مولاتو كما الصورة كما العارضة، ويمكن الواقع احسن من الصور. voilà، اكيد كيكون الواقع غادي يكون احسن من الصور، ولكن حتى الفيديو حتى هو كيشرح بزاف، كيعطي لاي موديل كيعطي الحق ديالو انه كيشرح كيفاش الثوب والطرز وكل ما كيتعلق بالموديل. انا هنا غادي نوريكم طريقه التسجيل، ما غنطولش عليكم. هنا انا déjà مسجله، غادي نحيدو باش نشرح لكم من جديد. كيف ما كتدخلوا كتلقاو القناة هكا، كتلقاو هاد الاشعار بالاحمر، كيكون هكا بالاحمر، غادي توركوا عليه غادي يولي بال gris. من بعد غادي كتلقاو واحد الجرس بسيط هنايا صغير حداهم، غادي توركوا عليه حتى هو هكا. من بعد اي حاجة كتعلق بالقناة غتولي دائما توصلكم. هادشي ما كيعنيش غادي يعمر لكم التليفون، ربما بعض الناس غيقول لك لا غيولي تليفوني عامر كل مرة كل مرة، لا بالعكس، يعني كيوصلك كل جديد بلا ما يعمر التليفون ديالك، بلا ما تعمري لا ب les photos ولا ب les vidéos، كتدخلي تفرجي كلشي. وحاجه اخرى اللي دخلات لشي فيديو هكا، الا كانت قيدتو دخلتو شي فيديو شفتو، ما تنساوش ديروا j'aime. انا غادي نحاول نحيدها ونعاود ندير، غديروا j'aime، شفتو كيتغير اللون ديالها، ديروا j'aime باش تقوى نسبه المشاهدة ونسبه ال نعطيو قيمة لهاد القناة، ما نبقاش غير ندخلوا نتفرجوا نخرجوا ندخلوا نتفرجوا نخرجوا، لا. الا بغينا نساعدوا القناة لحن الحياة باش انها تعطينا اكثر ونشوفوا اكثر ونستافدوا اكثر، نتقيدوا ومن بعد في كل فيديو شفناه نديرو فيه j'aime باش نعطيو مصداقية للقناة ونعطيو واحد ال valeur، نعطيو واحد القيمة اكثر. هي عندها قيمة déjà، ولكن حنا ك client ات ديال الاخت سعاد يعني خصنا حنا نساهموا شوية باننا نطوروا في القناة باش يعود بالمنفعه علينا حنايا، باش نشوفوا الجديد ونشوفوا المنتوجات اللي كتدخل مرة مرة، لا من مصر ولا من سوريا ولا من الهند ولا من تركيا ولا من في كل ما كيتعلق بلحن الحياة اكيد غادي يوصلنا وما غاديش يعمر لنا التليفون. كونوا اكيد ما غاديش يكون تليفونكم عامر، بالعكس هذه ميزة ان التليفون ما غاديش يعمر لا ب les vidéos ولا ب les photos. يعني كتدخلي كتشوفي الجديد في القناة، تفرجي بخاطرك، ديري j'aime، تكوني déjà تقيدتي. راه ماشي كل مرة غتدخلي القناة غتقيدي، راه الا تقيدتي مرة واحدة صافي، راه يعني راه غتبقاي مقيده مع القناة في كل جديد كيتحط غيوصلك للتليفون ديالك. غير في كل مرة تدخلي تشوفي les vidéos ديال سعاد غتلقاي مثلا، نشوف شي واحد هنا ما ديراش les j'aime، هذا فيه j'aime، ونشوف شي واحد اخر هذا سوى فيه j'aime، غنشوف شي حاجة ما فيها j'aime. ما مهم راني شرحت لكم شنو وقتاش فين غادي ديروا j'aime. كل ما تشوفوا فيديو غديروا j'aime، يعني كتكون هي هكا في الاول، كتكون هكا gris في الاول ما كتبانش، ملي كتشوفوا الفيديو غادي ديروا هكا غادي تبدل اللون ديالها بسرعة، ولكن غتكونوا déjà تقيدتوا، تكونوا déjà مقيدين. كنتمنى ان هذا الشرح البسيط يكون وصل لبعض السيدات اللي مازال ما تقيدوش، بعض الاخوات اللي مازال ما تقيدوش في القناة. حنا اكيد كنبغيو سعاد وكنبغيو كل ما كتقدموا لينا، زائد المساعدات، زائد الاثمنه اللي يعني في متناول الجميع، زائد المصداقية في الخدمة، زائد ال qualité. كنبغيو هاد المسائل كاملين، ولكن الا كنا حنا clients كنبغيو هكا، يعني حنا عندنا متطلبات، ولكن خصنا حنا نديرو مجهود ديالنا شوية باش نتساعدوا مع بعضياتنا باش حنا نطوروا من هذه القناة ان شاء الله. كنتمنى يكون الشرح فاد بزاف ديال البنات. سمحوا لي الا طولت عليكم. عواشر مبروكه، والله يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله. الله ييسر الامور والله يسهل على الجميع. والاخت سعاد كنقول لها bravo bravo، استمري ان شاء الله من حسن الى احسن. وانتيا يعني راه صيت على العالم، يعني ما غاديش اكيد راه انتيا الصيت ديالك راه واصل، والمصداقيه الخدمة ديالك وال qualité ديال المنتوجات ديالك اللي كتصيفطي للناس، والتعامل والطيبوبه والاخلاص في العمل. ربي ان شاء الله ما غاديش يخيبك، وغادي القناة ديالك غادي تستمر وغادي تكبر ان شاء الله بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى، وبفضل les clients ديالك الا كانوا كيبغيوك وباغيين لك الخير، يعني كيف ما كتعاملي معاهم نتيا وكتلبي ليهم الرغبات ديالهم والطلبات ديالهم، اكيد حتى هما راه غادي يساعدوك ولو غير بالتصرف بسيط بحال هكا، انهم يتقيدوا في القناة ويعطوك يخليوك تزيدي لقدام ان شاء الله. انت اكيد غادي تزيدي لقدام ب les clients ولا بلا clients، يعني ربي راه معاك ان شاء الله، والله يسر الامور، والله الله يوقف معاك في كل شيء ان شاء الله. شكرا بزاف وسمحوا لي الا طولت عليكم.